Allez, je partage l'écran comme d'habitude. Donc, partager l'écran, ok. Donc, l'écran il est partagé. C'est bon. Ok, d'accord. C'est bon. C'est bon, تراو في السيت لهنا مريقلين الناس كل. Oui, monsieur. Voilà. Ok, d'accord. Alors, آخر مرة دخلت البارتي 3 دروا داكسي هذيا. Ok. آخر مرة دخلت البارتي 3 دروا داكسي. Ok. وخذيت لا بارتي الاخرانيه بالكل. اوكي، هي بارتي ارشيف، هي هذه اللي مريناهاش. اوكي، دونك البارتي ارشيف هي اللي مريناهاش. دونك سينون الباقي الكل بلوز او موا ريناه، سي اش مود الشون والار دبليو وكل هذوما. اون فيت عندي دي فيديو عليهم موجودين. اوكي، اي موجودين، اي اون برانسيب مريتين. كان نحب بعد مريت باهي. خلينا نحكي لكم شويه على الارشيف. دونك باش نوصل للتي بي، دونك باش نرجع تي بي من بعد تنجموا تخدموه وحدكم سون بروبليم. دونك نحكي لكم على الارشيف وش معناها ارشيف. اوكي، دونك انتم تعرفوا اللي في لينكس وقت اللي نحبوا نعملوا كومبريسيون تاع دوسي ولا فيشي. دونك لا كومبريسيون تاع الدوسي هذاك دونك يصير سو فورما بوان رار ولا بوان زيب. On est bien d'accord. Donc la plupart d'entre vous تعرفوا الكلام هذا صحيح ولا لا؟ اي دونك فما دوتر فورما نتاع كومبريسيون دو دوني دونك اللي نتوما ما تعرفوهاش ولا ربما معناها ما عرضتكمش. دونك فما البوان ايزو والبوان ايزو دونك اللي نانستاليو بيه ان سيستيم ديكسبلويتاسيون. دونك سي اون ارشيف، هذاك معناها سي ان دوسيي كومبريسي. الفورما نتاعو بوان ايزو مي معمول سبيسيالمون بور les systèmes d'exploitation, pour booter ou installer des systèmes d'exploitation. Ça m'a aidé donc le point 7Z كيف كيف فورما يمشي على لينكس ويمشي على ويندوز بلوتو. دونك هذوما دونك معروفين. طيب هات نعطيو لي فورما اللي ما يمشيوش على الويندوز، هما يتحلوا على الويندوز مي رارمون نسمعوا بهم لي فورما هذوما. باغ اكزومبل البوانتار والبوان جي زد. Pointeur ou point GZ. Donc en fait ce qui est bien avec Linux ou واحدة من les avantages de Linux c'est que نجم le fichier نكمبريسيه deux fois. نعمل compression تاع fichier deux fois de suite. نكمبريسيه المرة الأولى puis نكمبريسيه المرة الثانية. ok. donc المرة الأولى par exemple باللوتي هذايا tar يبدأ pointeur، والمرة الثانية باللوتي جي زيب اللي هو الفورما نتاعو جي زد، يولي الفورما نتاعو pointeur point جي زد. معناها هذه لا كومبريسيون الأولى إذا كان ناخدو الريبرتوار هذايا. اوكي مون ريبرتوار. دونك عندي لا كومبريسيون الأولى هي pointeur ولا كومبريسيون الثانية هي point جي زد. باهي هات ناخدو ان اكزومبل للحكاية هذيا. دونك باش نجيو لهنا هكا. دونك بالطبيعة هذه التيرمينال نتاعي. اوكي دونك سافا اسي ليزيبل التيرمينال مريقلة. اوكي تراو في التيرمينال مريقلة. Oui, monsieur. Oui, monsieur. اوكي داكور. دونك لهنا en fait ما عنديش دي فيشي معناها كومبريسي عندي دي فيشي عادي. اوكي دونك je نحب نعمل par exemple نحب نعمل un fichier de taille considérable مثلا 1 جيجا، وكل فيشي هذاك نحب نكمبريسيه. دونك نكمبريسيه avec لي فورما اللي نعرفوهم كو سوا بوان زيب بوان دونك تار بوان جي زد اكسيتيرا اكسيتيرا. مي انا جو في بروندر فما حتى بوان كومبريس دونك الاكستنسيون نتاعو كومبريس. اوكي دونك نحاولوا بعد نطلوا عليهم مي جو في me focaliser pour l'instant على l'outil ولا plutôt الفورما اللي ديما تلقاوها على لي سيت
هي pointar.gz. ديما في لينكس براتيكمون بنسبة 90% تلقاو لو pointar.gz في الكومبريسيون دو فيشي. دونك احنا باش نعملو تو باش نصنعو فيشي، باش نحاولو الفيشي هذايا نعبيوه بحكاية فارغة، اوكي، ونعملو لا كومبريسيون، اوكي. allez alors pour cela en fait لو كان نجي نعمل ls-lh باش نلقى بون لهنا الفيشي نتاعي 124 اوكتي. الدوسي نتاعي هنا 4 كيلو. لهنا en fait عندي 271 اوكتي، اوكي. donc انا je vais créer un fichier de taille 1 giga par exemple، اوكي. ايش فيه؟ ما فيه حتى شيء، en fait عبارة على شنفاخة مش ننفخها، فيشي فارغ مش ننفخه باش يولي معبي، اوكي. سي فوزابل في لينكس، ouais c'est faisable، ok. donc je vais faire dd la commande dd، بعد نجمو نعملو manuel de dd ونشوف واش فيها. alors نقول له en entrée je veux rien, je veux que de 0، ok. en sortie نحب الفيشي نسميه مثلا gros fichier، allez gros fichier، ok. سيب الاول ولا ايف هيك ولا شيء؟ if هذه if وهذه off. الايف هي l'entrée والاوف هي السورتي، اوكي. donc عاود if/def/0 off gros fichier. l'unité de mesure نتاعي par exemple méga، نجم نحط كيلو، نجم نحط جيجا كيما نحب، اوكي. وعندي compteur count égal مثلا 1000. donc لهنا اش باش يعمل؟ باش يعمل 1000 fois 1 ميجا، معناها باش يعطيني ان فيشي تاي نتاعو قداش؟ 1 جيجا. 1 جيجا 1000 ميجا معناها 1 جيجا، اوكي. فوالا voilà. donc en fait ما في حتى شيء، vous allez voir. donc باش يعطيك voilà. donc لو كان نشوفو 1 جيجا، اوكي. كان نعمل ls-lh، شوف شو عندي فيشي فيه 1000 ميجا. bon كنت نجم نحط 1024 pour dire vraiment que je suis dans 1 giga، ok. et ça fait rien. 1000 ميجا ريتها ولا ايش فيه هذا؟ كان نحلو اني تو نعمل 4 de gros fichier، ما تلقى فيه حتى شيء، ما نجمش نقراه، ريتا. donc لهنا en fait ما فيها حتى شيء، عبارة شنفاخة فارغة ونفختها، اوكي. بالنانو شوفوا بالنانو، فوالا يعمل ريدينج. حتى كان مش يطلع لنا رموز واشكال وحاجه انكومبريهنسيبل، اوكي. فوالا دونك كما قلت لكم عباره معناها بالونه فارغه ونفخناها، اوكي. فوالا نانو is out of memory، شامنا فيه به. ls-lh عن 1000 mégas. donc qu'est-ce qu'on va faire là en fait? ici je vais compresser ce fichier, ok, avec le format pointar.gz. donc pour cela عندي le tar هذايا نعمل manuel de tar man de tar. alors قالك هذاك archiving utility معناها يعمل la compression، كنقولوا archiving ولا archive معناها compression. هاهم les options اللي ياخذهم. نمشيو لهنا، دونك باش نركزو شويه avec les options اللي ياخذهم. مثلا فوالا قالك مثلا اذا كنت تحب تعمل انت عندك ريبرتوار وفيه بوكو دو دوكيومون، اوكي. دونك الريبرتوار هذاك ان فيت تحب تصنع منه ارشيف، دونك تعمل tar -c pour dire create، الv pour dire verbose معناها
لو مود بافار معناها يوريك اش قاعد يعمل اشاك انستون اش قاعد يعمل. والاف بور دير فايل. اتون نشوفها ملوطة موان سي في شنو اف. الفرق؟ شنو شنو الفرق الفرق ما بين فايل، شنو الفرق ما بين فايل وممبر؟ ما بين الفايل و ممبر نمبر؟ مش نمبر، ممبر ولا شنو شفتها بكري. وين هي هذه؟ وين ترى؟ رجع، رجع تاني، نرجع لفوق رجع للباج الأخرى. اي هيك. هذه شفت، ايوا شنو هي هذيك الممبر؟ استنى وين هي؟ تك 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 كرييت. ارشيف، ارشيف اوبشن ممبر. ايه لحظة بركة. هذه ارشيف اوبشن فايل هيك. هاي صحيح. شو الفرق ما بين ارشيف اوبشن فايل وارشيف اوبشن ممبر؟ مريقل يعطيك الصحة. به لهنا اون فيت يعطيك شنو هما لي بارامتر اللي تحطهم. يعطيك اون فيت لهنا اسم الارشيف اللي مش طلعه. معناها شنو هو الاسم انت تحبه مثلا انيس بوانتار. هنا تحطوا لي زوبسيون نتاعو. دونك نجم نحطهم، نجم نحطهم قبل لي زوبسيون ما يقلقش. نجم نحط لي زوبسيون هنا. الارشيف هي، الارشيف الارشيف هي الاوف اللي كتبتها بكري. لا الارشيف هي ان فيت البوان زيب ولا بوانتار اللي مش نطلعه الفيشي كومبريسي. كنقولوا الارشيف هو الفيشي كومبريسي. منين شي كومبريسي؟ من الفايل هذا. او هو الفايل هذا يمشي يكومبريسي باش ناخذ الفيشي نكومبريسيو يطلع لي ارشيف. اوكي. ولو بالطبيعه نحطوا له دي زوبسيون. سي تو افي نورمال كرييت والتيب نتاعو فايل ولا لا اكسيتيرا. نشوفهم لي زوبسيون. باهي. بار كونتر فما حاجه بيزار لهنا فات. كان نمشيو نهبطو لوطا فما حاجه بيزار. دونك انا ايماجيني ان فيت باش نطلعو ا بوانتار واش ناخدو الدوسيي باللي فيه نطلعو ا بوانتار. اوكي. شني البيزار اللي فيه هذا؟ ديباسون. لا مش ديباسمون. البيزار اللي فيه هو انه الاصل وانه نحطو السورس ومن بعد الديستيناسيون. السورس نتاعنا شنية هي الريبرتوار هذا. والديستيناسيون هو الفيشي اللي مش نطلعوه. هذا الاوف نتاعنا في الاخر وهذا الان نتاعنا. واضح؟ دونك الاصل وان ديما نحطو سورس وبعد الديستيناسيون. لهنا لا يقلب يعطيك الديستيناسيون في الاخر بعد يعطيك السورس في الاخر. وهذه كانت تغلط في برشا عباد قبل. اوكي. فوالا دونك نعملو بوانتا. دونك هذه لا كومبريسيون الاولانيه موان سي في اف بوانتار سلاش او تي سي. دونك ريبرتوار كي. اوكي. طيب نزيدو نهبطو شويه اللوطه. موان سي create a new archive. اوكي. باهي. خل موان اكس. اش تعمل موان اكس حسب رايكم؟ تاخذ معناها فايل من الارشيف. لا اقرا ترى. لو كان تقرا لهنا اش تفهم لهنا الجمله هذه اش تقرا؟ ترى ما ماشي. اش معناها؟ ياخذ كيما كل بارتي من الارشيف. لا ان فيت يعمل لوبيراسيون انفيرس. من الارشيف يطلع الفيشي ولا الريبرتوار الاكستراكت هذيك. معناها يعمل لوبيراسيون انفيرس. معناها مش يحلو. الاخر مش يصنع ارشيف والثاني مش يحل الارشيف. فهمتوني ولا؟ اون فالي تيستي يا. طيب اش عندنا؟ انا بلان دو regular type. اي
عاد شوفنا فيه هذا الكل. تك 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 نقراو شي حاجة انتريسونت. Voilà, donc là en fait فما option اسمها petit z. ok donc لهنا يعمل كي نحطها هذه هو ما حطهاش لهنا en fait كي نحطو z في لي زوبسيون يزيد يعمل لها كومبريسيون واحده اخرى انه دوزيام كومبريسيون ويطلعها بوين جي زد في الاخر. معناها لهنا هيك كي نرجعو نطلعو الفوق لهنا l'exemple اللي عطاهولي. allez اوكي l'exemple اللي عطاهولي لو كان نزيد زد لهنا نجم نحط بوانتار بوان جي زد لهنا. علاش؟ على خاطر الزد تعمل اون دوزيام كومبريسيون. معناها فهمش نقعدو نعملو دو كوموند كومبريسيون الاولى والكومبريسيون الثانيه نجمو في نفس الكوموند نعملو لي دو كومبريسيون en parallèle. il suffit de rajouter z لهنا tout simplement. ok on va le faire. باهي قعدت لنا شي حاجه اخرى. bon بعد فما plein d'informations. الموان فيربوز مريتاش مي نعرفش علاش en tout cas شامل راهي موجوده. باهي donc لهنا si vous voulez ok ls-l. باهي هات ناخدو ريبرتوار هذايا باغ اكزومبل لابس نعديوه على التار نعمل تار نعملو كومبريسيون بركا باش نجرب نعملو كومبريسيون سي في اف. اوكي نحطو اش نحب نسميه لابس بوان تار. اوكي ومن بعد نحط شكون لو ريبرتوار لابس. دونك فوالا هذه الكوموند باش تعمل لي اون سول كومبريسيون. اوكي فوالا اسمه ال ريتو لهنا. دونك لاب هذايا طلع لي لاب بوانتار عمل لي اون سول كومبريسيون. اوكي دونك مثلا لو كان نفسخ هذايا اللاب. اوكي donc je peux l'ouvrir sans problème. ما عادش فيه اللاب باش ندخلو هاني ديجا فيه ديف نت فيه برشا حكايات اون سيبول واحد وكل كيبه. اوكي داكور فوالا. باهي لو كان تو تضيع زعما ضيعت نعمل ار ام موان ار لابس سيد ضيعتو. فوالا ريت كيفاه ضيعتو. دونك لهنا باش نعمل نرجع لنفس الكوموند وفي بلاصة سي نعمل اكس. اوكي وبالطبيعة ما عندي كان الفيشي هذاك ما عنديش حاجة ما عنديش اونتري سورتي. اوكي تو سامبلومون مثلا نجي نعمل ls مو ال. فوالا رجع لي اللابس نتاعي. نعمل كي ندخل اللابس فوالا دونك فيه لي فيشي و لي ريبرتوار نتاعي الكل. اوكي دونك في الكا هذه عملت اون سول كومبريسيون. اوكي هاد توا مع
مع مع الفيشي هذا باش نعمل دو كومبريسيون. اوكي دونك لهنا باش نعمل دو كومبريسيون بور فوار سكو سا دون. باهي قلنا نعملو نرجعو للفيشي اللي كنا الكوموند الاخرى هذه الاولانيه الكل. اوكي لهنا قلنا باش نزيد نعملو دوزيام كومبريسيون باش نزيدها لوبسيون زد. اوكي وهنا باش نسميه باش نبدلو الاسم نتاعو بالطبيعة باش نسميه gros fichier pointeur point gz. ok gros fichier. ok donc là regardez bien cette commande elle dit create mode verbose v نجم نحطها نجم نحاها donc باش يوريني اش قاعد يعمل tout simplement. Z هذه باش يعمل une deuxième compression donc الأولى C للتار و Z للجزاد une deuxième compression. اوكي لشكون الفيشي هذا. اوكي كنا نجمو نعملو نفس الريبرتوار يولي labs pointeur point gz. اوكي donc lorsque je fais ça كان ثم حاجة مش واضحة وقفوني ميسالش. Donc, lorsqu'on نعمل ls-lh, regardez la grande surprise. Hein? Regardez la grande surprise. قداش كان التايم تاعو؟ 1 جيجا ولا 1 جيجا 1 جيجا ولا براتيكمون 1000 كيلو. أنا شوف الفرق ما بين 1 جيجا و 1000 كيلو. معناها ريالمون معناها هذه 2000 كيلو معناها 2 لا بويسونس 10. اوكي وهذه 1 جيجا هي 2 لا بويسونس 40 2 لا بويسونس 30 سامحوني 2 لا بويسونس 30. انا باش نوريكم معناها هذه تقسمت على 1024 وزاد تقسمت مرة أخرى على 1024. واضح هذه كان نحسبها 1 جيجا هذه مش نحسبها 1 جيجا. واضح معناها شيء رهيب. بون بالطبيعة لهنا فات فما انكونفينيون بالطبيعة مش انكونفينيون فما حاجة لازم نقراو حسابنا وانه راهو ريالمون لو فيشي هذا ما في حد شيء راه جوست سي دلا غونفليت في حتى شيء. واضح معناها لو كان جي ريالمون فيه دي دوني واحد وكل كي وما يهبطلكش 900 كيلو من 1 جيجا راه ربما يهبط 300 ميجا 400 ميجا ce qui est bien. واضح ce qui est intéressant. واضحة الحكاية ولا؟ وبالطبيعة باش نحلوه باش نعمل rm gros fichier. اوكي باش نحلوه نفس الهدرة في بلاصة سي نحط x وبالطبيعة ما عنديش كان البارامتر هذا. فوالا فوالا دونك رجع لي الفيشي نتاعي. اوكي دونك بكري كيف فسختو ودونك من بعد رجعهولي سون بروبليم. اوكي منعرفش عنديش حاجة بوانتار بوان جي زد. باهي تيان جونشين افيك التي بي اللي من بعدو باش نفهمو دو كوا يساجي. باهي التي بي اللي من بعدو باهي قبل ما التي بي اللي بعدو باهي فما البوان زيب وفما البوان را فما البوان زيب فما البي زيب اوسي مي بون. اوكي جوست نوريكم من غير ما نختمو بها. كان نعمل مان دو زيب. فوالا
هنا كومبريس يعطيك ان اكزامبل كيفاش تعمل كومبريسيون لهنا ريتا. مثلا لهنا تعمل زيت موان ار فو بوان زيب، وهذا الفو سي ان ريبرتوار. اوكي دونك الريبرتوار ولا فيشي. اوكي دونك كيف دونك تحط الارشيف نتاعك وتعطيه ريبرتوار ولا الفيشي، تعمل زيب موان ار دونك كيفا شنو الثاني هذاك؟ انا هو هذاك فو سلاش فايل لا زيدها. اوكي هذا هو اي لهنا ان فيت شو يقول لك هو، يقول لك اذا كانوا ريبرتوار من بعد وقت اللي تحلوا مثلا في فايل 1 فايل 2 فايل 3 فايل 4 فهمتني. معناها وقت اللي يبداو فيه لي فايل هذوم الكل قال لك مش تلقاهم ان شانجنت فروم بيفور، معناها مش تلقاهم كيما عملت لهم الارشيف كيما بعد الارشيف بعد ما تحل الارشيف كيف فهمت. معناها قال لك مش يتغير حتى شيء فهمت. على اساس الفو هذا سي ان ريبرتوار وفي فايل 1 فايل 2 فايل 3 فايل 4 اكسيتيرا. اوكي we replace file 1 in كذا and add file 2 كذا to the after this content. اوكي داكور سوبر فهمت. قال لك حاجه اخرى لهنا، قال لك كيما جين انت عملت الارشيف هذه اش فيها فيشي 1 وفيشي 2 فايل 1 فايل 2 وانت دخلت الفيشي الريبرتوار فو وعملت فايل 3. اوكي من بعد باش تصنع ارشيف اخرى بالطبيعه تحب تعمل ارشيف اخرى. قال لك معناها في الارشيف الاخرى ما يقعدش يصنع من الاول جديد، لا يصنع جوست اون ارشيف يزيد لك الزياده يزيد لك البارتي اللي زدتها يزيدها زياده معناها تاخذ اقل وقت. وعلاش يقول لك في الكلام هذاك معناها تصور انت عملت انت كومبريسيون تاع فيشي فيه 15 جيجا ولا 14 جيجا ولا 10 جيجا وات. اذا كان زدت مثلا انت دي دوسي ولا دي فيشي في وسط الريبرتوار نتاعك واش ترجع تعمل ارشيف اخرى، اذا كاش ترجع من اول وجديد تحب لك ساعه تستنى انت الكومبريسيون. لا هو جوست يشوف لي موديفيكاسيون اللي صاروا ويعمل الارشيف على لي موديفيكاسيون والباقي يقعد انشونجي معناها يربحك في الوقت. اوكي فوالا دونك لهنا ان فيت يعطيك حتى فوالا وكيفاش تحلو ونزيب هذه الكوموند نتاع الحلال كي تزيبي معناها كي تصنع الارشيف تصنع بالزيب وكي تجي تحل بالاونزيب. اونزيب اوكي اونزيب دونك لهنا مثلا man de unzip voilà extract donc les archives. okay. كيف عنا مثلا compress compress donc نحاوها باهي فما البيزيب في بالي فما البيزيب فوالا هذا دونك هذا فورما حلو على الاخر البيزيب هذا راه. اوكي مان فوالا دونك لهنا en fait بيزيب يكمبريسي وبي اون زيب يديكمبريسي وهذا خير من الزيب هذايا en fait il est plus évolué و دونك حلو دونك سي ان والفورما نتاعو بي زد 2 معناها الفيشي اللي خرجوه لك اسمه بي زد 2 وكيف تنجم انت هذايا تكومبينيه مع التار يولي تار و بي زد 2 تار بوان بي زد 2 تكمبريسي دو فوا تكمبريسي مرة الأولى بالتار ومن بعد تكمبريسي المرة الثانية بالبي زد 2. اوكي هاش يعطيني اكزامبل ولا هاي كومبريس pression décompression. Ok
ok, voilà, en fait, mais un exemple réel, mais c'est pas difficile de le faire. Ah oui, comment créer moins compresse. Ça. Alors les options, les on colle des options. Ok. Ben, et on va faire la chose suivante. On va faire la chose suivante. Google les zip par exemple download tout simplement. Regardez comme des exemples. Ok. On juste regarder comme des exemples comment faire. Ok. Voilà. Ok. File. شنو هي باك اب بوينتر؟ اي باك اب en fait généralement نعملوا بهم des باك اب معناها نعملوا بهم des sauvegardes. اوكي باهي انا مش نعمل لكم un exemple. اوكي زائد فايل بوينتر تك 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 تك. اوكي باهي tiens on va prendre un exemple. tiens مثلا لهناك فيو كيت الجرو فيشي هذايا. اوكي نعمل بزيب دو لهنا en fait apparemment تنجم تحط بالأوبسيون ولا بلاش أوبسيون باش نجرب يا تزيدها موان زد يا تخلاها. اوكي دونك نجربوها مش زوز جرو فيشي. اوكي donc لهنا en fait qu'est-ce qu'il va faire en principe باش يطلعها gros fichier .bz2 اصلا. على الهاش ريتو لنا bz2 مي شوف الطاية اللي عطاها لنا هنا انتريسونت على الاخر ولا بارابور للتار بوان جي زد. فهمتوني ولا معناها انتريسونت سما انتريسونت على الاخر. اوكي بالوقتي هذيك راهي باهي لو كان نعمل موان زد هو كانت في الشيء ديريكتوري هات نعمل لابس ونعمل لابس موان زد ما تمشيش. لازم تكون بوانتار لابس بوانتار. اوكي فوالا دونك en fait هذه la première compression donc باش نعمل une deuxième compression. اوكي دونك باش تكون pointar.bz2 فوالا ريت ولا كيما لهنا عملك pointar.gz هنا pointar.bz2. اوكي دونك هذه c'est une deuxième compression. اوكي هذاك علاش حط موان زد. موان زد لازم تكون فيشي ديجا مكمبريسي بالتار اون سول فوا. اوكي وكيف كيف في الحالين دونك فما بي اونزيب. اوكي فوالا دونك بي اونزيب نفس لي كوموند دونك apparemment ياخذ دونك ياخذ uniquement le fichier. اوكي بي اونزيب voilà مثلا دي
moins décompresse يعمل décompresse أما الزائد زاد voilà le mode verbose voilà موجود هنا verbose معناها le mode bavard يقولك قاعد يعمل réellement ok donc je sais pas on va essayer avec un fichier tiens نعملو b unzip tink gros fichier allez gros fichier.bz2 là. Voilà donc voilà il est là ok كان أنا مش موجود donc il est là bon, LH voilà. ok donc كيف لهنا avec le laps alors b unzip alors en fait لهنا en fait لازم نعملها deux fois الحكاية تعمل b unzip تعمل b unzip laps pointeur ok باش يعطيها لك pointeur باش يعطيها لك لهنا pointeur donc من بعد تعمل tar x v f par exemple laps point tar donc لهنا تعمل compression deux fois ok donc compressيتها une seule fois هذه la compression la deuxième compression ok voilà في الاخر دونك تلقى اللابس نتاعك sans problème bon هنا يخلي كوبي التار ديما يخلي الكوبي التار والتار بوان جي زد ديما يخليو كوبيات لبعض اوكي باهي شكون فهم حاجه من اللي عملناه الكل تو معايا ولا خرجتوا يا شباب معايا ولا خرجتوا الو لا ظهر والله العظيم ما فيشكم مقر يعني تو اي تو عاديني تو هكا تو عباره نحكي في الحيط لا لازمكم تسألوا لا سي با سوفيزون لازمك تتبع وتسألني خاطر انا عفات كي نبدا نخدم على لينكس فما حوايج تدور لي ايفيدونت نبدا نكتب ونتعدى دونك انتي لازمك توقفني تقول لي مسيو شنو هذيك ولا هذيك ما فهمتهاش علاش نعملوا في سيونس اون ليني ما انت نهبط فيديو هكاو فهمتوني ولا باهي جوست ثم بارتي اخرى وريتها للجماعه اللي هي بارتي تري انتريسونت اللي هي في التي بي هذايا كان قاعدين توزروا لهنا تي بي نيميرو 4 هذا دونك لهنا en fait عندي دي كوموند مي اهم لي كوموند هما الفايند والجريب اوكي ريتهم لي دو كوموند هذم ولا الفايند والجريب بيثبتوا معايا مليح اوكي جوست نكملوا الفايند والجريب وهكا فهمنا ثبتوا معايا الفايند اسمه في جسمه فايند ايش معناها فايند chercher alors qu'est-ce qu'elle va chercher elle va chercher quelque chose dans l'arborescence ok alors باش نعطيكم exemple باش تفهموا de quoi il s'agit باش نجيو لهنا هكا نعمل مثلا نحب نلوج يعني tous les fichiers find في واحد معناها في الاربوريسونس
لازم يفندي في معناها دوسي كومبريسي مرتين. لا الفايند شنو الرول نتاعو؟ يشرشي اكاو الى وجه لك كل حاجه، الى وجه لك يطلعها لك من الريبوريسونس الكل. اوكي ثبت معايا مليح. ها باش نعطيك ان اكزومبل. نقول له مثلا فايند في الريبرتوار اكتويل هذا بوان حاجه اسمها مثلا اسمها جروفيشي جروفيش. اوكي داكور تو سامبلومون يطلعها لك مريكل. واضح؟ طيب باش نقول له نحبك تلوى جاني توا في الريبرتوار هذايا عنديش حاجه تبدا بالإيتوال وبتوفى بوان تار ولا بوان جي زد. عليه عندك ان سول فيشي. اوكي نحب باني اي حاجه اي حاجه مثلا توفى هات نبداو هات مش نبداو الفوق تيا نبداو ما نبداوش من الريبرتوار اكتويل نبداو من الراسين. شنو الراسين؟ هو هذا الراسين بي دبليو دي احنا تحت سلاش هوم دي باسك. اوكي نطلع الفوق بوان بوان سي دي بوان بوان بي دبليو دي راسين باش نبدا بالفوق واني هابط. اوكي بالفوق شنو نقولو فايند بالطبيعه لهنا نحط له سودو ولا خاطر لازم ياخذ لي بوفوار نتاع الادمينستراتور بوفوار نتاع الروت. نقول له فايند منين ابارتير دو لا راسين مش لازم نكون هنيه يعني مش لازم نكون تحت الراسين باش نقول الكلام هذا. نجم نرجع للبروفيل نتاعي نرجع لتحت الهوم دي باسك معناها في البروفيل نتاعي نقول له فايند ابارتير دو لا راسين موان نايم اي حاجه توفى بوانتار بوان جي زد. دونك هو مش يمشي يلوج ريتو لهنا فات نقول لي بيرميسيون دي نايت ان بلوس ما حطيتش سيدو. فوالا ما حطيتش سيدو. فوالا نقول له لوج لي اي حاجه من الاربوريسونس وانت هابط توفى بوانتار بوان جي زد. اوكي دونك هو ان فيت اي حاجه فيها بوانتار بوان جي زد يعطيك الشومان نتاعها. دونك لو كان نشوفوا لهنا شويه نحاول نطلع لفوق شويه. ممكن نعاودها باهي لهنا اخسروا بون خاطر مكبر في الوحده مكبر في الاكران. شوفوا لهنا اي حاجه توفى بالتار بوان جي زد يطلعها لي اي حاجه توفى بالتار بوان جي زد يطلعها لي. شفتوه لهنا ولا يعطيك الشمان كامل وين موجود. اي سا سي تري تري انتريسون. انا انت تلوج على فيشي تنجم تلقاه بكل سهوله. فهمت؟ باهي مثلا نحب نقول له اي حاجه توفى اي حاجه توفى بالسي بار اكزومبل ايتوال بوان سي باش تلقى برشا. فوالا ريت اوكي دونك بلان دونك الفايند فهمتوش قاعد يعمل فايند ولا الا وجلك على ان فيشي ولا ريبرتوار في الاربوريسونس. فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ يا شباب العلا اي بين وقت نشرشي انا على مثلا فيشي مش موجود شنو يخرج لي؟ صحيت سؤال معقول برشا. مثلا نحب تلوج لي على فيشي اسمه توتو تيتي. اوكي ما يخرج لك حتى شيء ما يعطيك حتى شيء كناري الماء ما يعطيك حتى شيء
يعطيك حتى انديكاسيون. دونك هنا ان فيت جوست دي ميساج ديرور لهنا، اما لهنا ما يعطيك حتى شيء، حتى اسم حاجه. اوكي يعطيك حتى شيء. شمك في البارتي الاخرى، شمك في البارتي الاخرى هذه، شمك فيها. اوكي ولا ما عطاني حتى شيء، ريت ولا هنا ما عطاني حتى شيء، في شيء مش موجود. بار كونتر نقول له اعطيني فيشي يبدا بتي او ويوفى باللي جي. اوكي اهو الف كلهم يبداو بالتي او، كلهم تي او تي او تي او تي او يوفاو باللي جي. باهي شكون عنده سؤال اخر؟ هذه الفايند ريالمون. اوكي باهي هاد نعطيكم يوتيليزاسيون على الكوموند الثانيه اللي هي grep. Le grep en fait c'est une commande كيما الفايند ما تخدمش على arborescence، تخدم على لي فيشي. دونك تخدم يونيكمون على الفيشي. اش معناها يا مسيو؟ معناها تلوج اي كلمه في وسط فيشي، مهما كانت الكلمه اللي تلوج عليها نجم نلقاها لك. كلمه سطر نقطتين كلهم نجم نلقاهم لك بالجريب. كومون اون فا فير سا؟ باش نجي لهنا هكا نعمل cp/etc سي باسورد فيشي نسميه مون فيشي. en fait عندي دونك عندي فيشي اسمه pass.wd، حطيته في عملت له كوبي في فيشي عندي لهنا تو سامبلومون. اهو مون فيشي هذا ريتو ولا هات مش نحلو، نعملنا نو مون فيشي هذا حليته. شوفوا هذا فيه برشا حوايج ولا قاعدين تشوفوا فيه الفيشي هذا ولا اسكو قاعدين تشوفوا في الفيشي هذا ولا؟ مثلا نحب نطلع السطر هذا عليه، هذا ياهو يبدا بالاس اس اتش دي، ريتوش؟ اوكي ريتو هذا ولا اس اس اتش دي. اوكي شو نقول؟ ساهل برشا، نقول له جريب معناها كيما شيرشي اس اس اتش دي وي في مون فيشي. فوالا يطلع لك سطر. لو كان جا ثم واحد اخر راهو طلع لك اخر. نقول له طلع لي مثلا ميو كو سا، نقول له مثلا نحبك تطلع لي اي حاجه تبدا بالار او هيك. ريت هذيك دونك بعد كان لقينا شويه وقت نقراو لي ميتا كاركتير في لينكس. شابو هذه ريتو الشابو هذيك نقولوا لو ديبي، اي حاجه تبدا بالار في الفيشي هذا. اوكي فوالا لو كان تحل الفيشي هذا تلقى اونيكمون دو لينيو فيهم يبداو بالار، الروت والار تيكيت. فهمتوني ولا لا؟ شوفوا لهنا مثلا. طيب انا تو مثلا ريت السطر هذا نحب فيه حاجه، اعطيوني حاجه تحبوها فيه، اي حاجه تحبوها فيه، حرف كلمه نومرو اللي تحب عليه. نحب اسمي فيه لا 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 في هنا نحب نطلع حاجه برك، ما نحبش نطلع السطر كامل. مثلا نحب نطلع 108 مثلا
اليوزر مثلا. شنو نجم واش نوريك. دونك هنا اون فيت نجي نعمل لا ميم كوموند، هذيش طلع لي سطر كامل ولا لا. نجي نعديها على سكون ابيل ان بايب. اش معنى شنو لو رول نتاع البايب؟ باش ياخذ الجمله هذه بايب اوكي، مش نبدا اون فيت نلعب المقص وينحي لي اونيكمون ولا يفا ميزولي اونيكمون هال 108 اوكي. باش نقولوا 4 موان فانا شون هو شون 1 شون 2 شون 3 في شون نيميرو 3 اوكي 108. وما بين كل شون وشون شنو ولا ما بيناتهم كل شون وشون شو ما بينات كل شون وشون؟ 2 بوان يعطيك الصحة. الديليميتور هو 2 بوان 108 اوكي. هاو الشون نيميرو 4، هاو الشون نيميرو 2 واضح. دونك الكات هنا ان فيت هو المقص. دونك نجم نطلع لك ان فيت اللي تحب عليه من الفيشي. فهمتوني ولا؟ دونك الجريب ما تنساوش يلوج دي مو ولا دي ليني دون ان فيشي، والفايند يلوج دي ريبرتوار ولا دي فيشي دون لاربوريسونس تغلطوش ما بيناتهم اوكي. بين دو بوان اسكو تعبر معناها اسكو سي تاع اف مثلا كات ولا 5 ولا في. انا هي هذه حديت نجربها. دو بوان هذا شون لول الثاني الثالث الرابع هيك ولا الخامس ما حد شيء فيت. السادس تو واضح ولا؟ هذا السادس وبالطبيعة السابع. فهمتوني ولا؟ ودونك ريت مثلا كل شون نجم نعمل شون ونحطه في فيشي بار اكزومبل. هات ناخذوا الشون نيميرو 3 هذا 108 هذا ريت 108 هذا. دونك نجي نعمل هيك supérieur fichier 108.txt par exemple. donc ال هاو عندي الفيشي هذا. كان نعمله كات نلقى فيه 108. انا نهز اليمون نحطه في فيشي اخر. واضح ولا؟ باهي. الوغ التي بي في لهنا اون فيت فوالا الجريب والفايند يقولك اش معناها وكيفاش تخدم بهم وكل. دونك والبايب اني وريتها لكم البايب. دونك هنا اون فيت vous pouvez le faire sans problème هنا اوكي. او لهنا جو كومبين الفايند والجريب مع بعضهم. هنا اون فيت نجم نستعملهم الزوز. نعمل فايند على فيشي وفي وسط الفيشي نعمل لوج على حاجة معينة. سي با ديفيسيل regardez bien. يعني بار اكزومبل نقول له مثلا find point موان 9 اي حاجة توفى .txt اوكي، ونعدها على البايب نقول له في وسطها يلوج على شنو؟ يلوج على مثلا 108 كم؟ يلوج على 108 بون. هنا ناقصة حاجة اي احطها في ليست. انا حبش نحطها في ليست. تك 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 تك
ليست. حطها في ليست. جراف كتك نستلقاها بعد. المشكلة هو انه لهنا ما نجمش يقرا. المشكلة ما نجمش يقراها به. اكس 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 علاش ايوه موجود. اكس اكس اي فوالا بون. طلعت لي برشا في شيء. مش نسميه اش سميتو هاني؟ فيشي هذا سينو مشي خاطر عندي بوكو دو فيشي بوان تي اكس تي هذاك علاش. دونك لهنا نقول له لوج لي على الفيشي هذا بالذات. اوكي وفي وسطه لوج لي اسكو فما كلمه 108 ولا لا. اوكي voilà donc فما باهي. والا on peut faire mieux que ça. mon fichier نقول له لوج لي على كلمه mon fichier. voilà لوج لي على كلمه mon fichier في معناها في الاربوريسونس نتاعي à partir du profil نتاعي من /home/devax. معناها وين انا موجود واحنا هابطين. لوج لي على مون فيشي هو موجود ولوج لي في وسط الفيشي هذاك كان لقيته فماشي كلمه 108. اوكي فوالا انا بقى لك كلمه 108 معناها لوج الفيشي ولقاه في وسطه كلمه 108 tout simplement. لهنا c'est juste pour vous montrer que je peux faire معناها لا كومبينيزون ما بين الفايند والجراب. الفايند يلوج الفيشي وإذا كان نلقاه نستعمل الجراب باش نلوج على حاجة معينة tout simplement. اوكي مثلا début تاع فوالا دونك لوج الفيشي واي حاجة تبدأ بالار يطلعها لك tout simplement. واضح. alors mon fichier كان ينجم يكون في بلاصة أخرى. donc نجم نعمل move mon fichier تحت ريب 1 مثلا. أنا مش موجود mon fichier لهنا. أوكي باش يمشي تحت ريب 1 يلقى المون fichier. أوكي ويلوج منه les lignes هذوما. أوكي juste voilà tout simplement. لقاه الفيشي لقاه. اوكي ودونك ودخلوا ولوج على الريب 1. دونك اني حطيته تحت ريب 1 كنت نجم نحطه تحت ريب 1 وريب 1 تحت وريب اخرى وتحت وريب اخرى وتحت وريب اخرى. معناها نحطه فريمون لوان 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 يفال عليه لو شيرشي اي نجم ندخل في وسطه ولوج الكلمه اللي نحب عليها. اوكي وداير نجم نعمل حتى الكات نتاعي لهنا. نجي نعمل كات نطلع مثلا الشون تك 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 وين روت. نعمل روت نعمل rt يبدأ بالrt ونقول له نحي لي مثلا الشون نيميرو 3 اللي هي 111 موان اف 1 2 3 3 موان دي 2 بوان. اوكي دونك شعمل لنا هيك ريالمون. دونك لوج دو مون فيشي
طلع لي لينيا يبدأوا بالار تي، عندي واحدة برك هي هذه، ونقول له طلع منها لي شون نيميرو 3 اللي هي ال 11، وهذا الكل نجم نحطه في فيشي list par exemple tout simplement. ok more list. مثلا عطانا سامحني بس اسمع فيك مثلا عطانا دو فيشي بالار تي، يعطينا دو ريزلتا اف 3. يعطيك بالطبيعة لهنا كريته كي عملت هيك، لهنا هيك عملت اير برك اعطاني دو، ريت ولا لو كان نعمل اس برك لهنا اعطاني برشا اللي يبداو بالاس الكل، ريت ولا بعد نزيد نحدد له، يعني نقول له ما نحبهمش الكل، نحددوا اللي يبدا بالاس اي مثلا، فوالا لا ليست اللي ريدويت، فهمت؟ دونك بعد زيد تحدد له، تقول له اس اي مثلا اس تي، فوالا. دونك انا زيد عمل فلتراج، دونك نزيد نقول له مثلا système tiré n système d tiré n، voilà. اوكي يعطيك ليني برك في الاخر، شكون يبدا بالسيستم تيري ان ليني برك، واضحة؟ دونك هنا en fait c'est très important. اوكي بون الاكس ارج لهنا استعملتها علاش؟ على خاطر هي الاصيل كي نعمل هيك الريزولتا نتاع هذه ما تقراهاش الجراف، معناها الاصل احنا نحبوا نجيبوا الريزولتا هذه نحطوها لقدام، هنا هيك معناها الفيشي هذا نحطوه لقدام. اوكي عباره على حطيت مون فيشي لهنا لقدام. اوكي دونك هيك ما تقراهاش، سي بور سا باش نعاونوها شويه ونقولوا لها الفيشي هذا جيبوا وتحطوا لقدام هنا هيك، نحطوا لها اكس اركس تو سامبلومون اكس اركس، فوالا. سينو ما يمشيلكش كان نعمل هيك، ما يمشيلكش، ما يطلع لك حتى شيء. اوكي دونك احنا هذه عبارة عملنا هيك، عبارة عملنا هيك ريب 1 مون فيشي، واضح ولا؟ دونك الكوموند هذه عبارة على عملنا هذه، مي هذه اون اي سوبوزي اللي احنا نعرفو لومبلاسمون تاع الفيشي، مي انتي ديك ما تعرفش لومبلاسمون تاع الفيشي، اش تعمل؟ تلوج عليه بالفايند ومن بعد تعديه على بايب اكس اركس وتلوج على الكلمة اللي تحب عليها. فوي باهي الحق ما دخلتش مع الجماعة الاخرين كيما هيك، دونك جو بروفيت pour l'occasion puisque on est en train d'enregistrer. دونك ش عندكم لهنا en fait؟ عندكم التي بي، دونك هذايا الدبل في سي. شنو هو الدبل في سي؟ هذا سامبل برشا. مثلا عندك فيشي تحب تحسب له قداش عنده من ليني، ولا قداش عنده من كاركتير، ولا قداش عنده من مو، دونك تو سامبلومون كيما هيك. مثلا نحب نعمل دبل في سي موان ال في 46 ليني مثلا. اوكي مون فيشي دونك في 46 لين، قداش فيه من وين اخر، قداش فيه من كاركتير، قداش فيه من مو، ترى دبليو فيه 81 مو. اوكي 2690 كاركتير، هذا دبليو سي. اوكي حكاية مش صعيب.
السي بي تعرفوها، السورت تعرفوها، السورت هي بور تريي، دونك حاجة اون ديزوردر تعطيك تري نتاعها. اوكي. ال اس تعرفوها، فوالا. دونك لأن vous pouvez travailler ce TP. دونك حاولوا فيه. دونك شعنا لهنا اون فيت في الاخر عندنا البارتي الاخرى نتاع دروا داكسي. اوكي. دونك عندنا البارتي الاخرى نتاع دروا داكسي. اوكي. وعندنا اللي هي هذه حاولوا تخدموها البارتي الاخرى نتاع الارشيف. وعندنا البارتي الاخرى، وعندنا البارتي والتي بي نيميرو 4. والتي بي نيميرو 4. دونك الكلام هذا موجه للناس الكل، القسم كامل. دونك essayez de faire ça. واللي عنده اي مشكل ولا وحل في اي كوموند بالطبيعه يبعث لي وين جو ريبون دونك دون لي بلو بريف دولي ان شاء الله. اوكي. باهي ثم حاجه اوسي. دونك انا جيت لهنا عملت فايند جريب في جوجل. اوكي. عطاني دونك كومون اوتيليزي فايند جريب. معناها vous pouvez sur internet. دونك انا استعملت الشابو بكري pour début de la ligne، مي ما استعملتش الاخرين. اوكي. مثلا فيشي يوفى بحاجه، فهمت، تحط له دولار. مثلا تحب تطلع طولي فيشي اللي يوفى باس ولا باكس، كي تحط الدولار. تحب مثلا تلوج على فيشي يبدا بنمبورت كيل كاركتير، مثلا توتو تحط له تي او تي بوان. معناها انت كي تلقى تي او تي ا يطلعها لك، تي او تي بي يطلعها لك، تي او تي سي يطلعها لك. معناها tu le remplaces avec n'importe quel caractère يطلعهم لك الكل. هذوما en fait les expressions régulières. اوكي. لا commande grep كيف. اوكي. اصل الموان في هذه مثلا كي تستعمل موان في تعطيك لي ليني اللي ماهمش موجودين غادي. انا لو كان ناخذ اكزامبل لهنا، نحب نلوج على لي فيشي اللي يبداو مثلا ب اكس، ما تلقاش والا. اوكي. كي تحط له موان في يعطيك تو لي فيشي اللي ما فيهمش اكس، معناها يعطيك كل شيء. autrement dit مثلا نحب بين tous les fichiers تافيشي لي tous les fichiers sauf اللي يبداو بالار تي، ولا sauf اللي يبداو بالار. اوكي. على tous les fichiers sauf اللي يبدا هذه sauf اللي يبداو بالار موان في. معناها كالروت والار تي كا ما تلقاهمش. هات نوريكم ان اكزامبل بلو كونكري. لا عاد نحب المور. مثلا ريتو هذه روت يعني موجودة من الأول بالكل. اش باش نقول له أنا تو؟ نقول له أعطيني تو لي فيشي سوف ألا فيها روت. أوكي. باش نحط لهنا في فيشي. فيشي دو. لو كان نقراه الفيشي هذايا تو اللينيا الأولانية ما تلقاهاش فيها روت. شوف لهنا اللينيا الأولى تبدأ بالديمون. اوكي. بار كونتر بكري كي تبدأ بالروت. علاش؟ على خاطر عطيتو واني كوموند قلت له اعطيني توت لي ليني سوف اللي فيها روت. فهمتوا الرول نتاع الموان في ولا؟
باهي. Voilà. Mais je vous invite à voir un petit peu les commandes grep ou find. Ok. Pour le TP, l'examen de TP. Donc j'ai décidé نبعث لكم نعمل لكم un examen de TP نبعثه لكم تخدموه تبعثوه لي. Ok. Donc je vais le préparer d'ici aujourd'hui. نعطيكم فترة سبت وحد ترتاحوا فيهم وتراجعوا فيهم شوية لينكس ونبعث لكم l'examen. C'est un devoir à la maison وكل واحد يحاول يخدمه. اوكي. ويسكانيه لي ويبعث لي الريزلتا. فهمنا؟ حزينة نسيانة كيف رحبين الله طايحين نعم بربي ما تزيدش طايحنا حزينة. افرح بينا. سهل برشا يا ودي. مش نعطيكم دوفوار تخدموا وحدك على ميزون. عمل شويه ريشيرش على اللي تعرفوا. اوكي. وحاول تخدموا بعد سكانيهولي وابعثولي وكاو اكتب عليه اسمك وكاو بور بوفوار باش ما نعملكمش ان اكزامان تي بي. اوكي. سي بور سا جوست باش ما نعملكمش اكزامان تي بي. فهمنا؟ باهي. شكون عنده سؤال؟